سؤال للسوريين، شو الدخل المناسب في هاي الأيام؟ يعني بده يكون راتب الموظف تقريبا 5 ملايين. 5 ملايين. يعني اذا ما عنده ايجار بيت ولا عنده شيء، اقل شيء يعني. تمام، لحتى يعيش حياة كريمة. اكثر، بده اكثر بكثير. 250 دولار، 300 دولار. تمام، هي لشب لحاله ولا لعائلة؟ لشب لحاله. وبكفوه لاخر الشهر؟ كفوا بالزيادة. بدك شيء 3 ملايين للأربعة حسب الشغل. 3 ملايين لل 4 ملايين، هذا الشيء بكفيك لنهاية الشهر؟ ايه ممتاز، يعني وسطيا هذا. والله شيء 5 مليون. 5 مليون لشب ولا لعائلة؟ عائلة. عائلة. كفي وزيادة. عائلة صغيرة ولا؟ لا عائلة عادي يعني، زلمة ومرته وثلاث أولاد بتكفي. والله حاليا أنا برأيي إنه الدخل المناسب يعني لازم يكون أقل شيء 300 دولار. أقل شيء 300 دولار. ايه. لعائلة ولا شب؟ لا لعائلة. مش اقل من 3 4 ملايين بالشهر. 3 4 ملايين بالشهر. والله بدك فوق ال 5 ملايين. فوق ال 5 ملايين. اقل شيء بدك تعيشي حياة يعني بسيطة. صعبة والله صعبة. بحدود ال 5 مليون هاي يعني عيش تكون مشان يعني مو هب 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 هب. تمام، اساسيات. هاي 5 مليون اقل شيء. وانتو شو رأيكم؟ خبرونا بالتعليقات.